مي فاترة بضيف عليها خميرة، سكر، طحين، بحركهم وبغطيهم وبتركهم ربع ساعة لتتفاعل الخميرة. بعد ربع ساعة بضيف الملح، حليب بودرة، الطحين، baking powder، اختياري اوريجانو. بعجن لتلم العجينة على بعضها. ضفت زيت نباتي، كمل عجن. انا تاركه نص كوب طحين على جنب، بصير بضيفه بالتدريج لحتى تلم معي العجينة واحصل على عجينة لينة. العجينة بتكون طرية، فيها لزقة خفيفة مثل ما لنا شايفين. بحط على ايدي نقطتين زيت وبلم العجينة وبغطيها وبتركها لحتى تتخمر. خمرت عندي العجينة، العجينة طرية ناعمة. هيدي الكمية بتعمل لي صينيتين. شوفوا العجينة كيف رفخت عن الأطراف. نخبزها على درجة حرارة 220، مشغلين من تحت ومن فوق، بنحطها على أرضية الفرن، ما بنطول عليها كتير بالفرن مشان ما تنشف معنا.